تدعي وتستهزئ. ثانيا، انا كل الاتصالات وكل الحكي اللي احكي ويا محمد كله بالواتساب، مو مثل بعض الناس استغلوا مشكلة تالا واستغلوا مشكلة محمد لمصالحهم على بثوثهم اكثر ولا اقل، لا حابين محمد ولا حابين تالا على مود امور ماديه، الله اعلم. فمحمد، انا مو ضد الصلح، اللي انت تشوفه مناسب سويه. اذا تريدها قانون، القانون وياك حبيبي حمودي، لان انت عندك فيديو بتهديد علني عليك بالقتل. واذا تريد تكمل مسيرتك وياهم بالصلح، فممنوع منعا باتا بعد اي كائن من يكون على وجه الارض انه يجيب عائلتك بالموزين، يسب ابوك، يسب امك، ما نقبل نهائيا. واللي يتجرأ بعد يغلط عليك، على اي كائن من يكون من اصدقائك المقربين لك، خلي يقولون عني لو بعض العالم، انا لهم بالمرصاد. نعم استاذ، نعم استاذ، احنا وياك بكل وسائل التساهيل وحل الخصومات. ليش؟ لان احنا اليوم يقول عاجلوا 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 بال علي. عاجلوا عاجلوا بال علي، علي صوتك. خير البر، خير البر شنو؟ خير البر عاجلوا. ترى يا جماعة عاجلوا بالبر والتقوى ولا تعاجلوا بالاثم والعدوان. والله العظيم يا محمد، والله العظيم انه اللي كان يكلمني بالخاص نتصالح كان يوسف لاز، وكان يقول لي تصالح وتراه فطير وانا اعرف. والله العلي العظيم انا باوع، انا اكثر انسان. والله العظيم قسما بالله انه كان يكلمني بالخاص يوسف لاز. يوسف، امانه ما انبسطت اننا تصالحنا؟ والعباس هسه اذا تجيبون عليش هم مصالحه والحسين. يعني قسما بالله انه كان يكلمني يقول لي تصالحي معاه، قسما بالله. والله انا جاي. لا ما رخصتش، بس اي تفضل. حبيبي الاستاذ هذا ابو قرايب ابو غطه. استاذ، اليوم انا وياك نسال نحاول نسهل الامور. ليش؟ قاعد يحكي. لان يقول لك الدنيا ما تسوى اول شغله، وكل من باكر ما تعرف يومه، مو صح؟ واليوم موجود باكر ما موجود، ما تسوى، لا تسوى الخصومات. وداعتك وداعتك. شفت اساءه من عندي؟ شوف، لا بالعكس، انسان مرتب. انا اسأت الك، اسف جدا، مو اسف. هو يوسف. للامانة محمد. اخوك الصغير وجا ضربك رايد، صدق له راح على مكوبك. اخوك الصغير يقول شو تقول له؟ تمام، يقول انا ترى معتبركم مثل اخواني الصغار، انا عمري مترجم وغير جاي يحكي عربي، هو تسمع ده يحكي عربي. تسمعونه؟ اي جاي اسمع، بس شغله وقرب لي. انا لا يوسف، بالنسبة لي راح الغي القضية وخلاص، صالحنا وتمام. او كبير الى كل استاذ علي. بس ابغى اقول محمد الى كل استاذ علي. تفضل علي. محمد هلا سالم. شوف امانه اسمعني، ترى والله العظيم يوسف دافع عني بالعام.